هيا بصحتنا خوتي qualification كيما كنا متوقعينها، و partie كانت باينة باللي حنا غادي نربحوا. العراق niveau باين تاعكم، وحنا l'équipe اللي تتوعدنا وتهدر قبل partie بلي غادي نربحوا وغادي نديروا l'Algérie وغادي منا نعطوها درس كيما خوتها اللي فاتوا، وهذه حاجة باينة. نروحوا نهضروا شوية على الجواره. gardien كان مليح، défense كان في المستوى كيما مداري، يعطيهم الصحة. meilleur joueur بالنسبة لي انا فيكتور لكحل، الله يعطيك الصحة. وبالنسبة ليا كان meilleur joueur في partie، malgré ابراهيمي دا رجل المباراة، وراني متمني يعيطوا له Coupe d'Afrique. الجوار الاخرين ملهي دراوي وجماعه rythme كيما مداري. بولبينا اللي راكم تهضروا عليه، بولبينا منا وبولبينا منا، ماركا 3 buts خلاحكم. بولبينا بالنسبة ليا لاعب محدود ومزيه، وكون غير ما يعيطولهش Coupe d'Afrique. وسليماني كيما مداري niveau غير هو بلا ما نهضروا عليه. روح معايا نهضروا شوية على ال deuxième tour. في ال côté هذه اللي منا مروك مع سوريا، l'Algérie مع الامارات، والحمد لله الحمد لله ربي جاب لنا خبزه باش نكاليفو امارات. سوريا تبان لي غادي تزير مروك، شاولا كون نجو نهضروا بولا مروك غادي تربح، وغادي حنا نروحوا حنا l'Algérie مروك demi-finale في هذا ال côté منا. ومنا رانا باغيين فلسطين تطغى على السعودية وتروح demi-finale. ومنا فريق niveau متقارب تقريبا، اردن مع العراق، شاولا الاردن نرشحها باش تروح demi-finale. و la finale باينة، la finale باينة، خلونا من بعد نهضروا عليها ما نسبقوش الاحداث. وخلينا تعليقاتكم هنايا وارائكم، شكون اللي راك باغي يلعب finale وشكون اللي راك باغي يلعب demi-finale. تحياتنا.